يا حوستي السودا يانا يما، يا حوستي السودا يانا يما، العيال عملوا فيا حته دين حركه. بصوا، انا كل يوم جمعه متعوده ان انا اخد يوم الجمعه ده عشان انضف فيه البيت، عشان اقعد بقى كده لو ما ورايش حاجه اقعد كده بقى واخد اليوم ده راحه. بعمل لهم اكل اكيد اكيد يعني، بس مش هيكون الاكل اللي هم بجد دبسوني فيه النهارده ده. طلبوا مني ايه؟ طلبوا مني محشي. يا عيال يهديكوا يرضيكوا، المحشي هياخد وقت؟ لا، ما مش هياخد وقت ولا حاجه، واحنا هنساعدك ومش عارف ايه. يا عيال انا مش فاضيه، ورايا حاجات كتير قوي هعملها. انت بس شوفي طلباتك ايه واحنا هنجيب لك كل حاجه وهنقف نساعدك. بصوا، قالوا لي هنقف نساعدك ولا عملوا معايا اي حاجه. بس كل اللي انا عملته بصراحه ان انا ايه، اديتهم فلوس لما لقيتهم بقى شطارين في المحشي، الكرنب وورق العنب. اديتهم فلوس بقى ايه، بعتهم جابوا لي الحاجات اللي انتوا شايفينها دي كلها. جابوا ورق عنب وجابوا لحمه وبصل وتوم وطماطم ورز وخضره محشي وفلفل وليمون. والحمد لله حمدت ربنا يا جماعه ان كان عندي الكرنبه مسلوقه. يا سلام، هو ده اللي خلاني سمعت كلامهم ومشيت ورا كلامهم، ان كان عندي الحمد لله الكرنبه كانت مسلوقه الحمد لله. بس كده، وقلت بقى بسم الله الرحمن الرحيم، واول حاجه بداتها واول حاجه عملتها جبت حله، حطيت فيها ميه وحطيتها على النار تغلي، وبعد ما غلت قلت بقى ايه بسم الله الرحمن الرحيم، وبدات بقى ايه، اسلق ورق العنب. اهو زي ما انتم شايفين معايا. المفروض ان انا كنت يعني كل جمعه بعمل لهم اكل، بس يعني بيني وبينكم بقى لي فتره فعلا ما عملتش محشي. بقى لي يعني ايه، دايما بعمل لهم، والله أنا مش بحرمهم من حاجه، بس ايه المحشي فعلا بيحتاج، لا مجهود، بيحتاج مجهود يعني، قعدته كتير وقفاته كتير، لا بيحتاج مجهود. خصوصا بقى اللي معاها بقى بيت وعيال وعيال كمان في المدارس والتزام. لا لا، الموضوع الوضع فعلا بيبقى صعب، الوضع بيبقى صعب. لا اله الا الله، صلوا بينا على النبي يا جماعه، صلوا بينا على النبي، قولوا عليه افضل الصلاه والسلام عشان ربنا يكرمنا كلنا. صلوا على النبي وزيدوا النبي صلاه، عليه افضل الصلاه والسلام. اهو نزل، طلعت اول حطه اهو، حطيت شويه ورق عنب. اول بقى ما بحط ورق العنب، اول ما لونه ما يغير بستنى عليه شويه وبعدين بروح ايه مطلعه. لا اله الا الله اهو. طلعت بقى الحبه التانيين اهم. صلوا بينا على النبي يا جماعه، عليه افضل الصلاه والسلام. اهو زي ما انتم شايفين، وهنزل بقى ايه بالشويه بقى ايه، الحبه اخر حبه معايا دول. صلوا على النبي يا جماعه، عليه افضل الصلاه والسلام، وزيدوا النبي صلاه، عليه افضل الصلاه والسلام. اهو. لا اله الا الله، انتوا عارفين في اليوم ده اصلا انا ما عملتش اي حاجه خالص غير المحشي والله العظيم. هنا بقى كنت خلاص سلقت ورق العنب كله الحمد لله، وجبت بقى الحله اللي انا سلقت فيها ورق العنب، غسلتها كويس قوي، وبعدين بقى حطيتها على النار، استنيت لما سخنت قوي، ونزلت بمعلقه سمنه اهو زي ما انتم شايفين، وهستنى برضو لما السمنه تقدح معايا. وهنزل بقى عليها دلوقتي حالا اهو بالتوابل اهو زي ما انتم شايفين. واحدة لومي، ورق لوري، كباباسيني اللي هو القرنفل، وحدتين حبهان اهو. ورحت نازله هنا بقى ايه بنص طماطمايه وبصلايه اهو زي ما انتم شايفين. هنا البت فرحه يعني ما كانتش عارفه تظبط البتاع، طرطشت عليا انا وهي، ف ادينا بنمشي حالنا. بعدين بقى ايه لما شوحت بقى الكلام دوت، رحت بقى ايه نازله بقى ايه باللحمه كده اهو. خليت بقى اللحمه ايه خدت صدمه. انا مش دايما بعمل اللحمه بالطريقه دي، بس المره دي انا حبيت اعملها بالطريقه دي عشان انا عايزه الشوربه اللي هسقي بيها المحشي تكون دسمه اهو زي ما انتم شايفين. قعدت بقى اشوح فيها بقى حبه كده على الجنبين، الجنب ده والجنب ده، وزي ما انتم شايفين اهو. صلوا على النبي يا جماعه، صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. فرحه يا عيني في اليوم ده تعبت معايا جدا في التصوير. من فضلكم يا جماعه شاهدوا لي الفيديوهات لاخرها ولايك بقى، انا مش طالبه منكم غير التقدير. هنا بقى رشيت شويه ملح، شويه فلفل اسود ولا ايه عفوا، حطيت شويه فلفل اسود اهو. الملح بقى مش هيتحط الا في الاخر. شويه فلفل اسود، وعلى الجنب قعدت بقى ايه اشوح فيها الجنب ده شويه والجنب ده شويه لحد ما خلاص بقى كانت نزلت بقى العصاره اللي فيها. وبعد بقى ايه ما اتشوحت رحت نازله ايه بالميه اهو زي ما انتم شايفين. وهديها بقى تقليبتين كده بقى وخلاص، واغطي بقى الحله واسيبها بقى ايه تستوي مع نفسها، مش هحط لها الملح الا في الاخر بعد ما تستوي اهو زي ما انتم شايفين.
هنا بقى كنت جيت بقى خدت لي قاعده كده، قلت بقى اجهز بقى ايه حاجه الصلصه بقى. قشرت بقى البصل، وطبعا هبشره، وحضرت الخضره بتاعتي اهو زي ما انتم شايفين، وقطعت هنا الطبق اللي انتم شايفينه هناك دوت متقطع فيه ليا. كان عندي حته ليا، انا بحب المحشي بالليا قوي، ما استخسرتش فيهم بقى، هما نفسهم في الاكله دي، فظبطتها لهم بصراحه. والله ما عرفت اعمل حاجه في اليوم ده غير المحشي، مع اني كان ورايا حاجات كتير جدا، بس الحمد لله ما كناش هنتعب عشان خاطر ولادنا، هنتعب عشان مين بس؟ ربنا يبارك لنا فيهم يا رب، ويوفقهم وينجحهم يا رب. لحسن ده احنا اليومين دول ما يعلم بينا الا ربنا في موضوع الامتحانات ده، ربنا يوفقهم يا رب. هنا بقى ايه كنت خلاص جهزت كل حاجه بخصوص الصلصه يعني، وحطيت بقى زيت على سمنه بقى هنا في الحله دي. كنت بشرت بقى البصل، ونزلت بقى الاول ايه بالليه، يعني السمنه والزيت قدحوا، وبعدين نزلت بالليه. اول ما الليه ما اتصفت معايا رحت نازله بالبصل وشوحت، وما صورت لكمش باقي المقطع ده بتاع الصلصه، عشان كده كده انا عامله لكم فيديو قبل كده في طريقه الصلصه من الالف للياء، في اللي هو الفيديو بتاع المحشي المشكل، والجايات كتير ان شاء الله. بس بيني وبينكم فرحه كان عندها مذاكره، فكنا اللي بنعرف يعني نختصره كنا بنختصره، وكمان عشان ما اطولش عليكم انتوا. هنا بقى خدت قاعده بقى كده وايه، وعملت ورق العنب انا وفرحه، كنا قاعدين انا وفرحه. كانت فرحه بقى خلصت مذاكره، وقعدت بقى انا وهي وعملنا ورق العنب وشلنا منه العروش. هنا بقى اللحمه كانت استوت، نزلت عليها بشويه ملح وسبتها، والصلصه كمان كانت استوت معايا اهو زي ما انتم شايفين. لا اله الا الله، صلوا بينا على النبي يا جماعه، صلوا بينا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. اهو هنا بقى كده خلاص الصلصه كانت خلصت، ونزلت بقى ايه بالرز بقى اللي انا غسلاه، والخضره دي طبعا بعد ما قطعتها ونضفتها وغسلتها، وبعد كده بقى ايه خرطتها بقى صغير كده، قطعتها صغير خالص كده ايه بالسكينه زي ما انتم شايفين اهو. لا اله الا الله، صلوا بينا على النبي يا جماعه، صلوا بينا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. يفضل ان انتوا وانتوا بتعملوا الصلصه قبل ما تقفلوا عليها النار تنزلوا بالرز والخضره، تاخد يعني تدوها تقليبه كده وهي ايه على النار، بتبقى حلوه قوي. لا اله الا الله، المحشي بيطلع مفلفل كده بسبب الحركه دي، المحشي بيطلع مفلفل وحلو قوي اهو. كده دمجت بقى كل حاجه مع بعض اهو زي ما انتوا شايفين. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بس هنا بقى قعدت انا بقى ايه، اخدت لي قاعده بقى هنا كده اهو. فرحه بقى كانت باعتني بقى في اللحظه دي، قلت لها يا بنتي كملي معايا الاخر، قالت لي المذاكره يا ماما، يعني بصراحه يعني كانت شويه بتروح تذاكر وشويه بتيجي ايه تساعدني اهو. بصوا بقى بلف ورق العنب ازاي بوريكم اهو. طبعا احنا كلنا شطار في بيوتنا، بس في بنات صغيرين ما بيبقوش عارفين اهو. زي ما انتم شايفين، شايفين بقى لفي عامل ازاي، زي الفل زي القمر. فرحه بقى لو كنتوا جيتوا شفتوا فرحه كانت واقفه، كانت قاعده كانت قاعده ساعات بتيجي تساعدني، كنت هتموتوا على نفسكم من الضحك باللي كانت بتعمله كل ما ما تلف واحد ويطلع معاه مظبوط تقول لي هوبا قشطه، وفرحانه فرحانه ان هي يعني ايه بتعرف تلف فرحانه. ربنا يخلي لنا اولادنا كلهم يا رب. هنا بقى كنت خلصنا بقى ورق العنب، هي ساعدتني فيه اهو. بصوا، ودلوقتي بقى بقيت قاعده بقى بلف ايه الكرنب، وهي برضو ساعدتني برضو في الكرنب برضو. ربنا يخلي لنا ولادنا كلهم يا رب يا رب، ويوفقهم يا رب. اهم حاجه ربنا يحفظهم ويبارك لهم ويوفقهم. ويعني بصوا اهم يعني ما فيش اغلى من الضنا يا جماعه، ما فيش اغلى من الضنا عند البني ادم اهو زي ما انتم شايفين. وهنا بقى كنت خلصت كل الكرنب معايا، وحطيت الفلفل بقى، حشيت الفلفل ورصيته كده على الوش، وكانت الخلطه خلصت، فمعايا شويه الكرنب دول ارميهم لا طبعا، قلت بدل ما احط طبق عشان الكرنب يستوي معايا كويس، لا انا افرش بقى شويه دول كده ايه على الوش اهو زي ما انتم شايفين. شايفين اهو اهو. لا اله الا الله، حطيت هنا بقى ايه شويه صلصه كده على الوش، وهنا كمان شويه صلصه كده على الوش اهو زي ما انتم شايفين. وهسقي بقى، هسقي بقى الشوربه اللي كلها بهاريز دي، اللي انا مظبطاها بالتوابل بقى، حاجه كده ايه فخر من الاخر، عظمه اهو زي ما انتم شايفين.
خدتوا بالكم انا كنت لفه المحشي ازاي؟ شايفين المحشي مش حله محشي ملفوفه وخلاص يا جماعه، لا ده بورتوريه، دي لوحه سواء ورق العنب ولا الكرنب. هنا بقى سالتهم هتاكلوا اللحمه محمره ولا ايه؟ قالوا لي لا زي ما هي كده مسلوقه اهو. هنا بقى ولعت عشان خاطر احط ايه المحشي يستوي. صلوا بينا على النبي يا جماعه عليه افضل الصلاه والسلام. لا اله الا الله، لا حول ولا قوه الا بالله. صلوا بينا على النبي. هنا بقى المحشي كان يستوى، بصوا المنظر. المحشي بقى كان يستوى وكان ايه. هنا في اللحظه دي يعني كانوا جعانين قوي، عمالين يلا يا ماما يلا يا ماما جعانين يا ماما اهو. بسم الله ما شاء الله. شايفين يا جماعه ورق العنب جميل ازاي؟ شايفين؟ وهنا بقى الكرنب اهو. بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى الكرنب، مفيش رزايه بره، مفيش رزايه بره، بورتوري، انا بقول لكم بورتوري اهو. كده بقى كنت غرفت وحطيت بقى، رصيت بقى الفلفل كده على الوش كده. يا سلام. شايفين المنظر؟ حطيت لهم بقى اللحمه كده بالطريقه دي. وفي الاخر بقى ايه، هروح بقى جايبه ايه نص ليمونه كده، وهروح عصره بقى على ورق العنب. ويا نهار ابيض يا نهار ابيض. شايفين المنظر؟ بسم الله ما شاء الله، لا قوه الا بالله. لا اله الا الله. صلوا بينا على النبي يا جماعه، صلوا على النبي. شايفين المنظر؟ بسم الله ما شاء الله. شايفين اكل يا جماعه؟ ده طبيخي يا جماعه، طبيخي خلاص اللوسي كمنوسي. شايفين عمايل ايديا وحياة عينيا؟ شايفين؟ عشان خاطر ولادي حبايبي، وانتوا كمان فرحوا ولادكم يا جماعه. والله في اليوم ده ما عملت اي حاجه في البيت غير المحشي. يعني الدنيا كانت بص المكان كان يضرب يقلب، بس قلت بقى افرحهم وخلاص اهو. هنا بقى كنا خلاص قاعدين بقى بناكل. بصوا العيال كانوا فرحانين قوي. بصي انا كنت بوريكم قلب المحشي من جوه عامل ازاي، كان احمر. كان الكاميرا كمان على فكره ظالمه الحاجه، لا الحاجه بتبقى بجد احسن من الكاميرا والله اهو. المحشي كان لونه احمر كده وجميل ومفلفل كده، وكان حاجه حلوه قوي. هنا بقى بعد ما خلصنا اكل كانت بدات بقى ايه السهره. كان عندي بطيخه في التلاجة، رحت مطلعاها مقطعها لهم. بصوا يا جماعه البطيخ اليومين دول مش احسن حاجه. انا البطيخه ديت انا جبتها لهم عشان كان نفسهم برضو في البطيخ، بس جبتها لهم كانت بصي هي كان لونها احمر، بس كانت من جوه فيها فراغ كبير قوي كده، والقشر بتاعها كان تخين جدا. فالبطيخ اليومين دول مش احسن حاجه. وعملت لهم بقى جنبها عصير موز باللبن، وعملت جنبه عصير فراوله. بصوا البطيخه كان فيها فراغ من جوه كبير جدا، لدرجه ان انا ما كنتش عارفه اقطعها اصلا، بس كانت لونها يعني احمر وما كانتش مسكره قوي يعني. بس يعني هو اليومين دول البطيخ مش احسن حاجه، استنوا عليه شويه. هنا بقى كانت بدات السهره يا جماعه. شايفين؟ يلا ما تنسوش تقولوا لي ايه رايكم في الفيديو. يلا مع السلامه.